La
لا إله إلا الله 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 إسلامي بكل ما جاهي بسم الله كن مهيني الشفاء والله والجنون ومن عذاب النار والحساب آمنا يا رب بالإخاب يا ربنا بالماء يا قديم بسله المكن يا كريم إياك نعبد ونستعين بك إليك ذنبي يا مهين حسن وسيدتي كذا بكائي واصلها ردائي قلت بنا يا بر في الدارين وعافنا ونجنا الحسان رقابنا من النيران بآخر رسل الجنان محمد
محمد رسول خير الأنبياء وسده تجان خير الأولياء محمد رسول خير الأنبياء وسده تجان خير الأولياء محمد رسول خير الأنبياء وسده تجان خير الأولياء بنا وعافنا وارحمنا بملك العظيم أنت ربنا اقض لنا الحاجات يا قريب أجل لنا دعوة يا مجيب اغفر لنا يا ربنا مرضانا اغفر لنا ذنوب يا مولانا اغفر لنا حسن الختام يا من بيده الأمور يا مهيمن اغفر لنا توبتنا يا ربي بإحسانك فانتصرك توسلت إليك هب لنا شهادة الدارين يا مولانا توسلت إليك هب لنا شهادة الدارين يا مولانا توسلت إليك هب لنا شهادة الدارين يا مولانا من القضاء والقدر والمشهد والدار يا سر الحمد يا الله يا حي يا حي وانت الله لنا بك الجميل يا ساتر القلوب يا جليل ونجنا من وساوس الشيطان وبالحق والشر والبهتان الله مع غروري وبالعذاب الحشر والقبور يا بسم الله بسم ذاتي ونذكرنا بشفاتي ونجنا حسود وشيطانا باسمك السلام والإسلام بالقلوب لنا على الإيمان ما تقى والصدق واليقين إننا الأقوال يا قهار يا مالك الملك يا جبار ألزمنا تلاوة القرآن ومن الشيخ أحمد تجاني ألزمنا تلاوة القرآن ومن الشيخ أحمد تجاني ألزمنا تلاوة القرآن ومن الشيخ أحمد تجاني يا رب الرحمن ما عباد الله في الجنان وتقبلنا مقاعد الفردوس بحرمة الحرمين والمقدس أنا ما تسبح البحار بأمره الأجر والأدار ونزل ملكي كذا الملكوت عظمتي والإفل والجبروت الذي يا حي لا تموت وعباد الموت كل ميت يسبح بحملك الأملاك ويحمد بشكرك الأفلاك نبي بابك فلا تردنا يا ربي هاي من أنت ربنا نبي بابك فلا تردنا يا ربي هاي من أنت ربنا نبي بابك فلا تردنا يا ربي هاي من أنت ربنا لا إله إلا الله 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 لا إله
يعلم أني لست أذكره فكيف أذكره إذا أنساه سمع الله حفظ أن يقولوا أنا في الملك ربي لا أزول الله يعلم أني لست أذكره فكيف أذكره إذا أنساه لا إله إلا الله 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 لا إله
تلاوة القرآن وبالشعر أحمد تجاني وبالشعر أحمد تجاني وأذنا تلاوة القرآن وبالشعر أحمد تجاني وبالشعر أحمد تجاني وقلنا يا ربي بالرحمن ما عباد الله في الجنان الفردوس يوم العلم والمحدث سبحان من تسبح البحار بأمره العظيم والأجلال نزل ملكك ذا الملكوت والعظمة والعز والجبروت أنت الذي يا حي لا تموت وبعد الموت كل ميت يسبح بحمدك الأملاك ويحمد بشكرك الأخلاق كشنا ببابك فلا تردنا يا ربي هائبنا أنت ربنا يا ببابك فلا تردنا يا ربي هائبنا أنت ربنا وهب لنا أسلاف كل خير يا واحد الوهاب والتسير يا لطيف في هذه اليوم ومن خلف وفتى عاجلا مع الوصول إليك يا فتى والقبول فسر لنا في الليل والنهار توجه إليك في الأسرار يا ربنا بجاهك العظيم اغفر لنا وهب لنا المنام اجمعنا في سمرة الأبرار بجاه أنبيائك الأخيار يسر الأمور يا حميد يسر لنا أمور يا مجيد وارجنا مصائب الملوك وشارع بالمكر والنفوذ وغدر كل غادر النمام ويا لكل داء والأشرار بنا في الخدر والخداء بخاتم الرسل والأنبياء نسألك أمنا من الأسقاء يغرق في القلب والأبدان سرنا يطر في الأبدان عاشنا يا شافي يا منان أصلحنا وأصلح الأولاد وأصلح زوجتي والمهيمن لهم الخيرات في دارين يا حي يا قيوم يا رحمن اجعلنا يا ربنا إماما للمتقين عارفين الكرام صل يا ربي على المختار أتلك كلام الله والأسرار وآله وصحبه الأخيار وقل يا ليل على النهار سيدنا الحبيب المقتدر واغفر لنا بجاه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام لا إله إلا الله لا إله إلا الله